هلا قبل ما نبلش الفيديو حابب اعطي تنويه صغير هالقدو هيك. هلا نحن صحيح بنتنمر على العالم، بنحكي على العالم، لا ما بنتنمر. سنعود بعد قليل. عدنا. اول شي بنشيل هدول نحطهم هون. نحن صحيح بنحكي على العالم، بنتمسخر على العالم، بنضحك، بنفرفش كذا هيك يعني، بس ما بتوصل معنا للتنمر. هلا انتم مسمع لكم، مسمع خرا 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 حرية كاملة، بس انكم تتنمروا على اصابيع ايدي هون ما بسمح لكم. كنا ها شفتوهم هيك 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 لهم بطن، تنمروا عليهم، ما لقيتوا شيء غير تنمروا على اصابيع ايدي، تنمروا عليهم خيو. بده يتنمر يتنمر هلا، ما تجي على الحلقة الجاية يتنمر على اصابيعي، يتنمر بهالحلقة ليشبع. مشي هدول اصابيعي، واللي بده يتنمر عليهم يتنمر. يلا. اهلا وسهلا اخواتي، كيف حالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا كثير مشتاق لكم، مشتاق لكم كثير كثير، فلذلك خلينا نبلش الفيديو بسرعة لاني ما ضل عندي صبر، مع انه الحكي كلياته على غنية صبرا اللي واخيرا نزل غنيته، ما شاء الله خلال ايام قليله محقق ارقام ومشاهدات كثير عالية ما شاء الله. خلص حلوا عن طيزنا بقى، ايه بالعربي المشرمح، حلوا عن طيزنا، اتركونا اخي مبسوطين. واكيد صارت الغنية ترند. خلينا اول شيء نعطي راينا على الغنية، وبالفيديو الجاي بننزلكم فيديوهات تيك توك. ايش رايكم؟ اخواتي قبل كل شيء بحب اذكركم اني انا ابدا ماني ضد النجاح، انا مع النجاح ومع الافكار الحلوة ومع كثير عالم يعني، بس المهم يكون عنده شيء حلو ينزلنا اياه، عرفتوا علي كيف؟ وحابب انا هلا اعطي رايي على الغنية لاني في عليها كثير حكاية ما هي ظابطة واغانيها كلماتها ما هي مفهومه وهيك كذا، بس بدنا نعطي راينا وايش الكلام المو مفهوم وهيك. انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ زين هاي كلاواتك وين لقيتها؟ ولك العالم صاير لها صيت. يا جميل الروح يا ملفت يا سهر الخدين. والله كلام حلو لا غبار عليه وكتير رومانسي، يعني اذا بدك تحطه حاله بيزبط معك، شي بتحطه حاله رومانسي شغل ادب. خلينا نكمل. كمان حلو، يعني انت بتفكر حالك مالك شي بهالدنيا وانت نكرة حقك فرنك، بس شوف حالك بعيوني قديش انت غالي وبتسوى. عرفت علي شلون؟ كلام كثير. يعني هون قصده كحلة بيسوى عندي كل الدنيا، مو عندي، ها عنده، بيحكي علي، مو عندي انا، عنده هو، عم بيقول لها إلها. عرفت علي شلون؟ هون ما بعرف ايش قصده، قصده يمكن بده يعمل حرب مشانها اذا هي ما يعني طلاق ما قول السؤال تاني. المهم هو بده يعمل حرب خيو. الزلمة ما بيحسن يثبت على حبه، بس ليش الخصر؟ يعني ايش دخل خصره؟ ليش ما قلت عيونه؟ جاء العيد جاء العيد. خلص خصره منيح، عرفت علي شلون؟ خصره منيح، بس الغنية حلوة وظريفة. ها ايه ها، يا سلام، كلام جميل وعميق جدا، يستحق الموهبة، يستحق الموهبة. شلون يعني؟ ما علينا، كمل. هون بده يقتل عدوه كرماله ويدفنه. والله نمر يا عبود، فحل. هلا هون اكيد ما حدا فهم شيء، بس انا فهمت لاني انا على الاخرس بفهم. عرفتوا علي شلون؟ يعني شغال، هذا شغال بشغله انا هيك، يعني بفيد. لا تفكروا انه مالي افاده، لا بفيد انا. هون وقال لو انت لي رعب انا ليكي امان. امان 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 امان. هون قصده انه صمته كمان امان، لاني هون الصمت عنده شلون ما قبل الحدث، عرفتوا علي شلون؟ إيه عنده امان هو في الصمت. هلا هون لازم عم يصيح لامه، هون عم بيكمل القافية، عرفت علي شلون؟ عم بيقول ياما مات، ما عم بيصيح، ما بيقول يا ماما، بيقول يا ماما، انه ماما يعني شلون؟ ما ما انه ما ما هيك يعني، عرفتوا؟ ما انت قول السؤال تاني. هلا بس للأمانة انه الغنية شغل نظيف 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 وحلوة، بس انه في بعض الكلمات انه ما لها مفهوم، عرفتوا علي شلون؟ الغنية برافو عليك يا الشامي. هلا شامي هو يعني غنية حلوة وكل شي تمام، حتى الفيديو كليب عجبني انا، بس شلون بدي اقول لكم؟ مو هيك دخنتها، مو هيك. هلا انت هم وكم زقة هون قصده انه هو بيزحلط كرماله، ما عنده مشكلة، عرفت؟ هلا انا بدي احكي لكم الصراحة وزمتي الضميري المعدومين، عرفتوا علي شلون؟ انا اخر غنية ما فهمت منها شيء، ما بعرف اذا انتم كمان هيك يعني. صحيح انا بس حطيت النظارات بصير بعرف هيك اكثر، حطيت النظارات ما استفدت شيء، ما فهمت عليه. وبرجع بقول لكم يعني كمان الغنية حلوة، تقدم بالنجاح ان شاء الله. وبس كان معكم حازم خليل، وانتظرونا الفيديو الجاي عن فيديوهات تيك توك اللي مصورين على الشامي. السلام عليكم.